عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ شوفوا البنات، شوفوا هاد الدبيلجات، اللي شافهم دابا غيقول ذهب. ايوا لا، هادو ماشي ذهب، هادو plaqué or مغلف بطبقه من الذهب من عند شركة مايفا بيجو. دائما شركة مايفا بيجو كترضي الاذواق وكتجيب لنا كل اللي غادي يرضينا واللي ما غنقدروش نشريوه في الذهب. اذا هادو باش نشريوهم في الذهب شوية غاليين بالنسبة للناس اللي عندهم الحالة بسيطه. جابت لنا الشركه، رضات لنا كاع الناس اللي عندهم واللي ما عندهمش. كلشي غادي يلبس الذهب، كلشي غادي يتبرع، كلشي غادي يعمر يديه في هاد الدبيلجات الرائعين. بصراحة شي حاجة اللي هي مذهلة من شركة مايفا بيجو. اذا ونستمر في المزيد من المجوهرات الرائعه. انتم هادو des colliers، هادو بثلاثه، يعني هادو سناسل، وهادو كلهم براسليات ديال اليد، اشكال وانواع، كل وحده تاخذ على حسب الاختيار ديالها. اذا هانتوما كتشوفوا، هانتوما اذا هذه شركة مايفا بيجو، تسجيل بالمجان وعندكم الربح ديال 35%. الجراند كافي محبوبه الجماهير ومحبوبه الكل عند شركة مايفا بيجو. انا غير درت فيها هاد العلاقة، تقدروا ديروا فيها اي علاقة بغيتو. هانتوما كتشوفوا غير العلاقات الصغار ما يجيوش معاها، يعني العلاقات الكبار. هانتوما تشوفوها رائعة جدا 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 جدا، غزاله بكل المقاييس.